1.6 سنتيم. نلقاو 1.6 سنتيم، داك 1.6 سنتيم فاش قسمناها على 8 غتجينا 0.2 متر بار سكوند. دابا الا بغيتي السرعه في في شنو غديرو؟ غتقولوا لي غنقولوا في جوج، نبدل غير هاد دابا في جوج غتكون شنو هي النقطه اللي قبل منها هي واحد والنقطه اللي موراها هي 3. اذا غنحسب المسافه من جي واحد من هنا حتى لهنا، نحسب هاد المسافه هادي. فاش نحسبها نعوضها هنا، فاش نعوضها هنا غتجي فاش تحسبها عوضها هنايا قسمها على 8 غتلقى القيمه هي 0.3. الان بالنسبه لعند في 4 شنو غنديرو؟ ولا في 3 اش غتجي؟ النقطه اللي قبل من 3 شكون هي؟ هي جوج. اذا جي جوج حتى جي 4 ونقسمو على جوج طول. الا عبرتو المسافه غتمشي لهنا وغتعبر المسافه من جي جوج من هنا حتى لهنا هادي. اذا من جي جوج حتى لجي 4 تعبرها شحال؟ فاش غتعبرها غتجيبها وتقسمها على 8. اذا هذيك القيمه اللي غنلقاو تما هي 3.2. المسافه اللي هنا تقريبا 3.2 سنتيم اللي كنظن. إذا نقسموها على 8 غتجينا 0.4. إذا بالنسبة لعند السرعة في موضع جي 4 هنا شنو غدير؟ غتاخد النقطة اللي قبل منها اللي هي جي 3 والنقطة اللي موراها هي جي 5 كتأثرها وتعبر هاد المسافة هادي. إذا غتجينا جي 3 إذا في 4 في 4 شنو غتجينا؟ هي جي 3 جي 5 النقطة اللي قبل منها حتى النقطة اللي موراها كنعبروها. هنا فاش غتعبروها غتلقاوها تقريبا هي 4 سنتيم. إذا من جي 3 حتى لجي 5 إذا فاش عبر المسافة من جي 3 حتى لجي 5 تقريبا غتلقاوها 4 سنتيم. إذا درتو هاد العملية هادي ربعة سنتيم من جي 3 لجي 5 عندنا 4 سنتيم. إذا غتكتبها هنا غتجي 4 فاش تناقص جوج على جوج في 40 فاش تناقص 3 غتختار هادي وتبقى هي 4 على 8 غتجينا 0.5 متر سكوند موازي. إذا هكا حسبنا السرعة في كل لحظة وعقل عليها مزيان. فاش كتبغي السرعة في شي لحظة شنو كدير؟ كتمشي كتأثرها إلا كان عندك التسجيل كتاخد نقطة قبل ونقطة من بعد كتعبر المسافة بيناتهم وتحولها للمتر وتقسمها على جوج طو. إذا هادي فتناها. الآن غادي نشوفو التسارع. إذا قلنا بغينا التسارع الآن في واحد اللحظة شنو اللحظة الأولى اللي طالبين؟ التسارع جوج. إذا شكون هي النقطة اللي موراها؟ هي جي 3. إذا كنمشيو للنقطة اللي موراها وكنشوفو شحال السرعة تما هي 0.4. إذا غنديرها هنايا دابا. إذا أجور غتكون هي في 3 ناقص السرعة في الموديل اللي قبل. إذا جي جوج اللي قبل منه هو جي 1 ناقص في 1 على جوج طو. اش كتساوي لنا؟ 0.4 ناقص 0.2 على جوج في الطو هي 80 ملي سكوند يعني 80 10 ناقص 3. إذا درتو التطبيق العددي غتلقاو القيمة هي 2.5. بنفس الطريقة الآن غادي نحسبو هنا 3. شنو النقطة اللي موراها؟ هي 4. إذا أنا ندير السرعة في الموديل اللي موراها ناقص السرعة في الموديل اللي قبل اللي هو الموديل جوج نقسم على جوج طو. إذا غتجينا في 4 شحال هي 0.5 ناقص في جوج هي هادي 0.3 على جوج طو هي جوج في 40 10 ناقص 3. إذا إلا حسبتوها تلقاوها هي 2.5 متر سكوند موان 2. إذا هكا كنقدرو نحددو القيمة ديال السرعة ولا ديال التسارع من خلال التسجيل. عقلوا على هاد الأمور هادي لأن تقدرو تحتاجوها من بعد. قارن اكسبيرمونتال يعني اللي حسبناه هنا من خلال التجربة مع تيوريك وفسر الفرق بين اكسبيرمونتال و تيوريك. إذا لدينا تيوريك حسبناها بأنها هي 2.7 متر سكوند موان 2 حسبناها في السؤال الأول. و اكسبيرمونتال يعني اللي حصلنا عليها من خلال التجربة من خلال التسجيل هي هذه 2.5 متر سكوند موان 2. إذا كاين فرق. إذا تيوريك تخالف اكسبيرمونتال كاين واحد الفرق بيناتهم. علاش؟ لأن حنا فاش حسبنا تيوريك راه درنا واحد الإهمال. شنو هملنا الاحتكاكات. إذا الفرق المسجل بين قيمتي اكسبيرمونتال و تيوريك يرجع
إلى إهمال تأثير الاحتكاكات عند حساب تيوريك. الصور ما قالك باعتبار الاحتكاكات مكافئة لقوة F موازية للمستوى المائل احسب شدة F. دقيق نعتبر قوة الاحتكاكات كتكافئ واحد القوة F موازية للمستوى المائل، يعني موازية للمستوى المائل. إذا هذه القوة F اللي غتكون موازية غتكون مطابقة هنا، التأثير ديالها هو المستوى المائل. إذا غنبقى نربطوها لهاد الجهة هادي ولا لهاد الجهة هادي، نعطوها احتكاك كتعاون على الحركة ولا كتعرقل الحركة. عقل عليها مزيان، قوى الاحتكاك دائما المنحى ديالها معاكس لمنحى الحركة. لما هذا الجسم ينزلق نحو الأسفل قوة الاحتكاك غتكون هنا، إذا هذه هي قوة الاحتكاك F. السؤال الآخر احسب شدة F. دابا باش نحسبو الشدة ديال F كان خصنا نرجعو نديرو قانون ثاني نيوتن بحال هذا المرة اللي فاتت، ولكن ما نهملوش قوة الاحتكاك. إذا نفس الدراسة السؤال 3 هنا إيجاد ماشي إيجاد تعبير أ دو تي حساب قوة شدة قوة الاحتكاك F. إذا حساب F إذا ما درتلهاش متجهة ما درتلهاش السم يعني كنقصد بها الشدة. إذا غنديرو نفس المسألة ديالنا. إذا مجموعة من دروسات جسم اس، جواب القوى يعطيو جسم اس لي وزنه بي تأثير سطح ار. إذا هاد تأثير سطح ار راه فيه داخل قوة الاحتكاك، تأثير سطح ار فيه كيدخل قوة الاحتكاك. إذا هنا ار ما غتبقاش عمودية على السطح، ار غتولي مائلة عكس منحى الحركة. هادشي شفتوه في الجدع المشترك وفي السنة الأولى بكالوريا. إذا هذا هي القوة ار ما كتبقاش عمودية على السطح، كتكون عمودية على السطح فاش ما كتكونش احتكاكات، ولكن ملي كتولي الاحتكاكات كتكون غير عمودية على السطح، وبالضبط كتولي مايلة بالنسبة للمنظمي عكس منحى الحركة. المنظمي هو هذا هو المنظمي، كتميل هي عليه في المنحى المعاكس للحركة. إذا هنا قمت تأثير السطح راه داخل فيه الاحتكاكات، لأنه هو اللي كيدير الاحتكاكات أيضا. حسب القانون الثاني نيوتن عندنا بي زائد ار كتساوي ام ا تي اش. إذا هنا نسقط العلاقة على هذيك بي اكس زائد ار اكس كتساوي ام ا اكس، هادشي كله كيتعاود كما هو. وبما ان بي اكس هي بي سينوس الفا حتى هي غتبقى كما نفسها. ار اكس هنا شنو هي؟ ار اكس هي اش كتجينا فاش كندير الاسقاط بعدا هنا غيجي موجب ولا سالب؟ فاش درناها اسقاط هي هذه اف. اذا ار اكس فاش كنديرها الاسقاط كتجي هي ناقص الشده اف، ناقص المضمن اف، ناقص لانها سالبه، والطول ديالها هو الشده القوه اف، اذا ناقص القيمه ديال اف. ومنه اذا هنا غادي تبدل بي سينوس الفا ناقص اف، لان ار اكس هي ناقص اف كتساوي لنا ام ا اكس. اذا هنا ناقص اف كتساوي لنا ام، هنا ما يبقاش هذا الاختزال. اذا هنا غادي ندبر هنا ديال نكمل من هنا. يلا حنا نطلب منا نحسبو اف. شنو غنديرو؟ اذا بي نطلب منا نحسبو اف، نديو اف لهنا ونجيبو ام هنايا. اذا بي ولا اف مباشرة اف غادي نجيبها لهنا وغتجي هادي لهنا، تولي عندي بي سينوس الفا ناقص ام ا اكس كتساوي اف. اذا هي بي سينوس الفا ناقص ام ا اكس. اذا بي عندنا هي ام في جي سينوس الفا ناقص ام في ا اكس. اذا ا اكس غتكون هي ا اكسبيريمونتال، الحركة هنا حركة متسارعة، غتساوي لنا ام شحال عندنا 200 غرام يعني 0.2 كيلوغرام، جي هي 9.8، السينوس ديال 16 ناقص ام هي 0.2 غرام. في القيمة ديال التسارع اللي حصلنا عليها من التجربة اللي فيه الاحتكاكات ما مهملاش، داك القيمة اللي حصلت عليها في التجربة تجريبيا راه هي قيمة التسارع. علاش؟ لأن راه فاش في التجربة ما تقدرش تهمل الاحتكاكات، لذا التجربة حصلت عليها والاحتكاكات موجودين. إذا القيمة اللي حصلت عليها هي القيمة اللي غنعتمدها هنا، إذا 2.5. إذا تعطينا القيمة ديال التطبيق العددي هي 4 10 ناقص 2 نيوتن، يعني اف كتساوي 0.04 نيوتن. هي هذه الدراسة.